الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هنتكلم عن الطاقة السلبية اللي احنا قلناها قبل كده، والناس اقتنعت بيها وفي ناس ما اقتنعتش ان الطاقة السلبية الموجودة في البيوت دي بتأثر على حياتنا، والبعض اعتقد ان الجن ليه هدف او هو السبب، وفي اللي اقتنع بالاثنين، الطاقة السلبية ووجود جن، والاثنين موجودين فعلا، بس قلنا النسبة من 90 إلى 10، يعني الطاقة السلبية هي 90% إلى 10، وتأثير الجن من 10 دول 1%. الطاقة السلبية ناحية علمية درست واكتشفت، اتكلموا فيها كتير وعرفنا منها ازاي نحافظ على حياتنا العملية. فهندي النهاردة بعض النصايح والإرشادات لربة البيت ومن معها من ناحية تحصين الشقة بتاعتها من الطاقة السلبية. أما موضوع السحر والجن والكلام ده موضوع تاني، نؤمن بالسحر ونؤمن بوجود الجن، لكن مش هما كل حاجة في حياتنا، يعني قليل جدا ما يبقى فيه سحر. الزمن بتاعنا ده القرآن اللي شغال والمحطات الفضائية اللي شغال دينية، والأذان اللي في البيت دايما بنسمعه أو في الشارع أو في الميكروفونات بتاعت المساجد، له تأثير على الجن. فما بنقولش بقى إن الجن هو كل حاجة، الجن بيسيب لنا المكان ويمشي لما يزهق، إلا في حالات نادرة ما قلنا في بيوت مبنية على مكان زراعي أو في صحراء أو حاجة وكان يسكنها، ودي دلوقتي مش موجودة لأن سرعان ما بيتلم شمل الأسر والبيوت، وبتبقى حياة سعيدة جدا وبيوت نظيفة من كل حاجة. نبدأ إن شاء الله نعرف إزاي نحصن شقتنا وبيتنا من كل حاجة من دي. كيف نطرد الطاقة السلبية والنكد من منازلنا. عليكم الابتعاد عن هذه العادات التي تعتبر السبب الرئيسي في الطاقة السلبية. العادات دي ساعات بيحصل تشاجر في المكان جوه الشقة أو في المنزل أو في مكان تاني، وبيتكلموا بكلام في يعني إساءة وأمور سيئة لبعضهم. ففي الحالة دي نرش الملح في المكان ده اللي كان حصل فيه النقاش والجدال، ونتركه لمدة ساعة. بعد كده نكنسه بالمكنسة ونلمه. في ناس بتحط صبار، وده في الأرياف كتير، جوه الشقة أو جوه البيت، لا، الصبار يبقى بره. في ورد صناعي وبلاستيك بتحط في البيت للزينة، ده بيأثر على الطاقة السلبية. والورد اللي مات خلاص، ما دام مات نرميه، ما نحتفظش بيه لأنه مليان طاقة سلبية، ما فيش ريحة ومش ما اداش منظر. في كراكيب في الشقة بتعوق المشي جوه الشقة أو التحرك، ولابد إن احنا نصلحها أو ما نستخدمهاش، يبقى نتخلص منها، لأنها بتقلل من الطاقة الإيجابية وتخلينا مش مقبلين على الحياة. تثبيت قطع الأساس في أماكنها يعني لأكثر من سنة يقلل من الطاقة الإيجابية، حتى بنرتاح إحنا لما نغير في أماكن الأساس، نجيب مكتب في مكان أو تلفزيون في مكان، فبعد ما بيخلص التغيير بيرتاح جدا جدا لهذه التغييرات، وكأنه البيت جديد أو كأنه ساكن لأول مرة يسكن في هذه الشقة، لأن الحاجات دي بتأثر، بتدي طاقة سلبية. التراب اللي على الجدران بيأثر على الألوان، بيدي طاقة سلبية، لأن الألوان في البيت بتبقى مريحة عشان حصل عليها تراب، فممكن تنطمس كمان، يحصل تشبع الأتربة. برضو من المهم في الحمام كنا نقفل غطا الحمام بعد كل استخدام، بعد ما ننزل المية
نقفله عشان ما تطلعش طاقة سلبية تتحرك، لأن الحمام حتى والباب يتقفل بتاع الحمام بعد كل استخدام. الباب الحمام لو مفتوح بالليل بيدي طاقة سلبية. احنا بالليل يعني حتى بقول ايه، ناس بتسيب نور المطبخ مولع، لا سيب نور الحمام مولع واقفل عليه لانه بيدي طاقة سلبية. ما نقولش لا اصل عشان الجن ومش الجن، لا، هو دي الحاجات دي الطاقة السلبية، مش هيبقى في طاقة سلبية طالما في إضاءة الحمام. والحمام ما يبقاش مليان ملابس متعلقة أكتر من 48 ساعة أو مدة كبيرة يعني، فإحنا بنشيلها وتتغسل وتتحط في الشمس لمدة 48 ساعة زي ما كانت جوه. يعني ما نسيبش حاجة جوه الحمام وملابس تتراكم وبتاع، حتى الفوطة بنخليها بره بتاعت الحمام. في ناس بتجيب البخور وتجيب منقل ويرش بخور ويخلي الشقة كلها دخان، وده بيأثر على الصحة، بيأثر على الطاقة السلبية. لو يكون قافل الشبابيك لابد تكون مفتوحة، وبعدين البخور يا دوب عود بخور يدي ريحة في الشقة، وده عشان نرتاح واحنا بنشمه، ما نقعدش نكح ونشوف الروايح، مش هنستمتع بيها. الطاقة السلبية أمر يعني موجود فعلا وحقيقة معروفة، واللي مش مصدقها بيتعب ليه وبيتضايق ليه من كلمة، من منظر قدامه في الشقة. حاجات كتيرة بتدينا طاقة سلبية واحنا مش دارين، ونقعد نقول أنا مخنوق، أنا مكتئب، أنا كذا كذا. الملابس، قلنا الملابس الكتيرة دي اللي هي جوه الشقة خليها بره، يعني ما تخليهاش في الحمام. زي ما قلنا ما تتركبش جوه، ولازم تتغسل وتقعد 48 ساعة في الشمس، برضو نحطها بره الحمام. الديكورات اللي مدببة الأطراف يبقى ليها بوز كده، برضه بتدي طاقة سلبية، إن ممكن حتى نتخبط فيها واحنا ماشيين يعني، ولكن الدائرية أو المربعة بتدي طاقة إيجابية وبتمنع الطاقة السلبية. السرير بقى في النوم يفضل يكون وسط الأوضة. زمان كانوا لما يجيبوا أوضة نوم يبقى السرير في الوسط، ما يبقاش جنب الباب أو جنب العتبة بتاعت الباب أو تحت الشباك. ليه؟ لأن الحوائط هتديله طاقة سلبية، والشباك يبقى مفتوح أو مقفول بيدي طاقة سلبية لو كان مفتوح بالليل بالذات يعني. أما بالنهار نفتح الشباك. الألوان اللي في أوضة النوم كنا زمان يجيبوا ألوان برتقاني وأحمر ومش عارف إيه، ألوان كده مفتوحة قوي. لا، عايزة ألوان تريح شوية، لأن اللون الأحمر بيدي طاقة سلبية، اللون الأخضر هو اللي بيدي طاقة إيجابية. السرير ساعات نرمي أي حاجة نرميها تحت السرير، حتى مؤاخذة الأحذية ومش عارف إيه والشرابات تترمي من غير ما تتغسل، دي بتدي طاقة سلبية. الدواليب بنقعد نرمي فوق الدولاب عشان نشيل الحاجة ما تبقاش في الأرض ومش عارف إيه. طب هو حاططها ليه فوق الدولاب؟ إذا كانت حاجات هتحتفظ بيها معلش جوه شنطة أو حاجة سيبها فوق الدولاب، مش لاقي لها مكان يعني. ليه؟ لأن بتعمل قلق، تخش الشقة تبص تلقى فوق الدولاب حاجات كده ملخبطة على بعضها. لو جه واحد حسود بقى البيت ويقعد بقى متضايقين وانا مش عايزين الراجل ده او الست دي ده مش عارف ايه، واحنا مش مرتاحين من قعدته وهو مشي ومش عارف، بعد ما يمشي شوية ملح بسيطة في المكان اللي قاعد فيه، بسيطة مش نغرق ملح، ويعني نخليها 6 ساعات 5 ساعات 4 ساعات، وبعدين نلمه ونرمي الحمام. دي هي القضية بتاعتنا من ناحية تحصين البيوت. ومش هنبطل يعني نتكلم عن السيدات والكلام ده وضرب الأطفال والكلام ده اللي اتكلمنا عليه، والغينا في الحمام والحاجات اللي قلنا عليها في الحلقة اللي فاتت. مش عايزين نكرر الأخطاء، إن كل خطأ بيتكرر بيتعبنا. كل قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا.